السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم منى عبد المنعم. لو اول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ان شاء الله النهاردة هنعمل الطبق الجميل ده وهو التيراميسو لعشاق القهوة. طبعا انا سبق وعملته في فيديو سابق بشكل تاني بمكونات مختلفة، والنهاردة هعمله بمكونات تانية مختلفة، حتى نوع البسكوت النهاردة مختلف. ده بسكوت السافويار وده البسكوت الاصلي، وانا بحب طعمه جدا عن المتاح حاليا عندنا. هحتاج معاه باكت كريم كراميل وباكت فانيليا وجبنه، اي جبنه كريمي تفضلوها، وسكر. انا بستعمل كيريز بريد. وهحتاج كمان كريمه لباني او اللي هي الويبنج كريم، هي متجمده شويه عشان كانت في التلاجة. وهنا الخليط اللي هسقي فيه البسكوت، انا المره دي عاملاه بحليب ونسكافيه، حليب بارد عادي ونسكافيه، بس متقله كميه النسكافيه شويه. الوصفه اللي فاتت قبل كده مختلفه خالص، كنت عاملاها بميه. هنا هنجيب بولة العجنه، هنحط فيها كريمه الخفق او الويبنج كريم ومعاها السكر وباكت الكريم كراميل، وهحط الفانيليا وهضربهم كويس جدا جدا في بالمضرب الشبكي لغايه ما يتجانسوا ويبقى شكلهم كريمي بالشكل ده. الطعم ده انا بحبه جدا ومميز جدا بصراحه. هضيف هنا نص عبوه الجبنه الكريمي، هكتب لكم المقادير بالتفصيل في صندوق الوصف. انا هنا مستعمله كيريز بريد، استعملي النوع اللي تحبيه، بس الكيري يعني اقرب طعم للفيلادلفيا شويه. وخلطتهم تاني كويس زي ما شايفين لغايه ما بقى الخليط كريمي كده متجانس، مش محتاجه طبعا جيلاتين ولا اي حاجه خالص. هجيب هنا كيس حلواني وهحط فيه كميه من خليط الكريمه بتاع التيراميسو. طبعا الحركه دي اختياريه حسب رغبتكم، انا بس حطيته في كيس الحلواني عشان اعمل بيه شكل كده ويسهل عليا توزيعه فوق البسكويت. بس براحتكم طبعا، مش لازم تعملوا الخطوه دي، ممكن توزعي على طول الكريمه فوق البسكوت مفيش اي مشكله. هقص بس كده طرف الكيس من غير ما احط فيه اي تيب ولا اي حاجه خالص ولا اي قمع. هجيب بقى القالب اللي هعمل فيه. انا النهارده استعملت قالب بايركس مقاس 22 في 22، مش كبير قوي يعني. انا كنت قايسه هو هياخد مقدار بسكوت قد ايه، وكسرت البسكوت لو يعني عشان اكمل العمود، لو طويله البسكوته بكسر منها حته كده يعني ظبطته كله قبل ما ابدا اشتغل. هجيب بقى خليط النسكافيه جنبي كده، اللي هي القهوه سريعه الذوبان، وهحط فيها البسكوته واشيلها على طول، ما غيبهاش قوي، هي بتشرب على طول، النسكافيه بتشرب بسرعه يعني. المسام بتاعتها بتبقى عامله زي السفنجه كده. طبعا لو حباها مسقيه جامد بتسيبيها شويه، بس هي بتبوش على طول، فالافضل يعني تشيلي وتحطي كده، وفي الاخر لو حبه زياده ممكن ترشي فوقيها رشه كده بالمعلقه فوق البسكوت لو حابه يبقى طري قوي. هو عموما كده زي ما انا بعمل كده بيبقى طري وجميل، لان هي مجرد ما بتحطيها بتشرب على طول من النسكافيه. هستف بقى او هرص البسكوت بطريقه منتظمه كده، يعني انا هنا رصاهم عمدان ورا بعض. وزي ما شفنا انا في حتت مكسراها لان لقيت البسكوته هتبقى طويله فكسرت منها جزء، وهكذا يعني تظبطيها انتي بشكل منظم ومرتب. هنا خلصت كده اول طبقه من البسكوت، انا هعمل طبقتين بسكوت وطبقتين كريمه، تمام كده. بعدين بقى هجيب الكريمه اللي احنا عملناها، كريمه التيراميسو، وهبدا اوزعها فوق البسكوت. انا بوزعها على شكل ضغطات كده، بضغط ضغطات خفيفه كده، او يعني لغايه ما اخلص يعني يتغطى كل البسكوت زي ما احنا شايفين كده، ضغطه واشيل ايدي، ضغطه واشيل ايدي، وهكذا كاني بعمل دواير كده فوقيها. ولو في اي فراغ برجع اضغط فيه تاني بشكل منتظم كده زي ما احنا شايفين. انا بحب شكلها كده، بحس انها بتديها شكل جمالي. هي صحيح مش هتبان في الاخر غير على الوش بس، يعني اللي في النص ده مش هيبان قوي الشكل، بس بيبقى شكلها حلو وسهله في التوزيع، يعني ما بهدلناش الدنيا. بتشتغلي كده بنظافه ومفيش اي بهدله خالص. خلصت كده هنا اول طبقه بسكوت واول طبقه كريمه. هرجع تاني اعيد نفس اللي عملته في المره الاولى، ارجع ارص البسكوت، وتحاولي وانت بترصيه يبقى بنفس اتجاه اللي رصه اللي تحت. هنحطه برده في النسكافيه ونرصه بنفس الطريقه زي ما شايفين كده. خلصته، وبعدين بقيه الكريمه بقى هغطي الوش كله بنفس الطريقه، دواير كده. ده الوش ده بقى هو اللي هيبان، يعني الشكل ده هيديله شكل كده جميل ولذيذ. طبعا ممكن تستغني عن حركة الكيس الحلواني ده وتعمليه على طول بدون اي كيس خالص.
هخلص كل كمية الكريمة اللي معايا، هغطي وش البسكوت كله، السطح كله زي ما احنا شايفين كده. وعلى فكرة في بس ملحوظة نسيت اقولها، الجبنة لازم تكون بره التلاجة، يعني تكون في حرارة المطبخ عشان لما تيجي تضربيها مع الخليط الكريمي ما تحببش وتبقى ناعمة وكريمية كده وحلوة. تمام كده. هنا كده انا خلصت، واحطها بقى في التلاجة الاول. لازم احطها في التلاجة تجمد، وبعدين بعد ما تمسك نفسها وتبرد اكون مجهزه بودره كاكاو خام. انا بحب استعمل هيرشي الدارك، وهنا اللي احنا شايفينه ده استنسل بتاع التورته، كنت بستعمله في التورت بس عادي ممكن استعمله في اي حاجه. قلت يدي شكل جمالي. حطيت الكاكاو في مصفى كده علشان ينزل بودره ناعم، ما يبقاش فيه اي تكتلات. وبعدين برش كده فوق الاستنسل، انا قلت اعمله بزاويه يعني اي شكل تحبوه، وممكن من غيره طبعا خالص. ممكن تقصي ورقة زبدة تعملي بيها أشكال وتحطيها، يعني حسب رغبتك. وخلاص كده زي ما احنا شايفين، وقطعته زي ما شايفين طبقات البسكوت والكريمة. البسكوت شارب نسكافيه كويس جدا، الطعم بقى جميل جدا. وبصراحة الطريقة دي والمقادير دي أقرب طريقة للوصفة الأصلية. الوصفة الأصلية بتتعمل بجبن ماسكربون وبيض، بس طبعا زي ما احنا عارفين أنا ما بحبش البيض، فأنا بفضل الحاجات ببعد عن البيض نهائي. جربوها ان شاء الله بالطريقه دي باذن الله تعجبكم، ومنتظر ارائكم وتعليقاتكم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اشوفكم في وصفه جديده باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله.